السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متتبعي قناة عبر، نعود لكم مع قصة ريان الطفل المغتصب شبيهة قصة عدنان، لكن للأسف هذا طفل مغتصب على قولهم من صديق الأم ديالهم. احكي لنا بالتفصيل كيفاش وقعت هذه الجريمة وانت شنو كتجي؟ اللي حاضرة أنا الجارة ديال صاحبتي كتعرفهم. نعم، أنا يعني من الجيران ديالهم. أنا الجيران ديال صاحبتي. أنا فين كتجيب الطفل ديالها الام هي كتخليه عند هاد صاحبتك. احكي لنا بالتفصيل شنو وقع. انا فاش مشيت لعند صاحبتي قالت لي يا كلثوم، قالت لي الدري اختي راه حنا قلبناها لقيناها، واش كتعرفي تقلبي الدراري؟ قلت لها انا ما كنعرفش ولكن نشوف. واش كيفاش؟ قالت لي راه مشى له صاحب مو قلباتو قدامي، قلت لها شوفي امونيا ما عندنا حنا ما نعرفوا الطبيب، هو اللي غيعرف اي لعبه. نديو للطبيب. حضرنا مع الوالده ديالو قلنا لها غدا تمشي معنا في الصباح نديو الدري للطبيب. نعم. ما ترديش. قالت لها ما غنترددش. جاتي قالت لي راه غير تيكذب، هو الحرام غير تيكذب. هضرت مع الام ديالو. هضرنا مع الام ديالو. في الاول تقبلات الموضوع؟ ما تقبلتش، قالت غير تيكذب. كان ديالو هو اللي دار له هكاك. قلنا لا شوفي ما بتيقيش اموريا ابو شرا، ما بتيقيش نديو الدري للطبيب. زيرتها صاحبتي حيت كتخاف من صاحبتي. نعم. زيرتها قالت لها نشوفكم ما تجيش الصباح تمشي تدي الدري للطبيب، غنمشي للبوليس نديكرالي. نعم. جابت الدري اصلا دينا للطبيب ديال الحومه ديال العراق. دخلنا عند الدكتوره قلبت الدري، قالت لا حول ولا قوه الا بالله. يعني طبيبه المخزن فيتوها. طبيبه المخزن اللي انا ما عندناش ديك قالت لكم بان مغتصب. المهم قالت لا حول ولا قوه الا بالله. نعم. عطاتنا ورقه قالت ضروري غتودوا للغسالين. هودنا للغسالين، عاوتاني دخلوا الطبيب، عاوتاني اكتشفوا كان ضروري يطلعوا للمركب. نعم. لحقوق الطفل، عاوتاني مشينا عند حقوق الطفل هما اللي دخلوا لعند الطبيب. نعم. الطبيب كون ما كانش عرف شي حاجه كاينه ما كايناش، ما غيصيفطناش كمال الاستئناف. فهمت؟ دابا ملي شافنا حنا واقفين معاها راجل، قالت هذا الشيء بغيتو غتغرقوا لي صاحبي، وانا صاحبي ما غيدير له ديك الشيء، وما الله لا مشى للحبس، وولدي ما مغتصبش، وغندي ولدي. حنا بقينا معاها بالعنف، حيدنا لها الدري البارح بالعنف وصيفطنا مع لاله. نعم. باش ما تديش، باش نكملوا الاجراءات. الحكومه امام المحكمه ديال الاستئناف كتقول لك ولدي غنديه، وحنا كنطالبوا من المخزن والسلطه والسي الحموشي يتدخل. هاد الصبي راه ما عندوش الاب ديالو، وراه عنده اختو عاوتاني في عمرها 13 عام سامحه فيها عند والديها، ودابا حاليا حابله من واحده ما بكرش عاوتاني بدون ورق مع هاد السيد اللي اغتصب لها ولدها. لا حول. وهذا الشيء حنا باقيين غاديين فيه، وكنطلب من السلطه وجلاله الملك الحسن الثاني محمد السادس ومن الحموشي يوقفوا مع هذا الصبي كيما واقفين حنا برانيين. الشريفه هذا الشيء اللي كتقولي لنا ما تيدخلش للعقل، كيفاش وكتستحمل هذا الشيء على الطفل ديالها وساتره؟ لأنها كتبغي صاحبها. واش هي كتاخذ شي ادويه؟ ما كتاخذ حتى شي حاجه. شي قرقوبي، شي حشيش؟ صحه جيده. كتشرب الخمر؟ كتشرب الخمر وهو كيشرب الخمر. نعم. كتصلعها وكتدي له الخمر، وسولوا الدري الصغير غايقول لك امي ملي كتسعى كدوز للبار كتاخذ الشراب وكتاخذ الحشيش وكتديه. وهذا الدري هذا اللي اغتصب لها ولدها راه لي شورشي في سيدي بوجيده وتيقلبوا عليه البوليس. داكشي باش مشات كرات له في فلا الطيب. فين كرات له في فلا الطيب باش ما يقبضوش السلطه. ودابا هي فضلت صاحبها على ولدها. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. حنا كنطلبوا من المخزن كيما واقفين حنا في الاجر وفي الخير، بغينا حتى المخزن يتحرك ويدير القانون ديالو ويدي الدري يتكلف هو به باش يبقى مع امه. حاشا وشكون هي ام، حاشا وشكون هي ام، راه حابله وغادي تولد وربي ما غينجيهاش. حاشا الله، واش غادي يخلي ديك المراه تزاق لها روح من الروح؟ لان ولدك كبدتك، وانا كون كان راجلي بالكاغي تعدى لي على ولدي انا نربيه ونعيط لي يزيد يربيه. باش ام تسر الزله على وجه زله صاحبها ونغطي على ولدي في عمره 4 سنين ونص. حسبي الله ونعم الوكيل. عاش الملك، والله يجازيك السي الحموشي، اشد حق الصبيان. حنا مواطنين، ما تجيني ما تنجي وراني واقفه هذا الشيء كله، وراني واقفه على ود الخير لهاد الدري يشد حقه ودراري اخرين هما. انت كأم جاتك الغيره طبعا. انا ام عندي 2 بنات وعندي ولد. نعم. جميع الامهات اكيد غتجيهم الغيره. ولو كنا ماشي ام، ولو كنا ماشي ام ما نسترش هاد الصله هادي. وهاد السيده دابا راه طلعت ولا طيبه على هاد الصاحب ديالها باش يهرب، باش تحيدو من ديك البلاصه فين عارف الدري، لان الولد الصغير هو اللي عارف البلاصه. لا حول ولا قوه. وحسبي الله ونعم الوكيل. بنتي كنطلبوا ربي وهاد نهار الجمعه يبين حق هاد الصبي وصابيين اخرين اللي هما مضربين. كون ام حاشا ولا يتمثل. باش هي البنيته عاوتاني هي براسها البنيته ديال الاولى عندها قالت لها البارحه ماما هكا وجه الى وجه، قالت
اما ما قلت لك نهار الاول راه صاحبك حيدي سروالي وما تيقتينيش، ها هو اغتصب خويا كون بقيت معاك حتى البنت كتشكى. حتى البنت كتشكى وكنطم السلطه يعودوا ودابا البنت ديالها فين عايشه؟ راه عايشه مع لالاها مع باها لا سيدها حول ولا قوه. ديالها هي. هاد بنيتك وكانت السلطه تمشي دير بحث في هاد سيدي بوجيده وتسول عاوتاني هاد البنيته وتقول لكم شنو دار لهاد البنيته، وراه فايد ضاربو. وعندنا التصاور هنا عند جلاله الملك، لان كل الوليد كله زرق كله زرق وستراتو مازال كتمشي عنده. حسبي الله ونعم الوكيل. متتبعي قناه حسبي الله عبير ونعم كلنا ريان، بارطاجيو حسبي معنا الله هذا وريان. الفيديو وعاش باش الملك. يوصل والله الصوت يجازيك الجزاء ديالو على للراي الخير العام، السموشي. وبغينا نجيبوا الحق ديال ريان. كلنا ريان، كلنا ريان. يا ربي لما تشد حق ريان وحق اي واحد كيتغتصب صغير او كبير، راه حرام عليكم بكل مغتصب ان شاء الله حنا له بالمرصاد. راه حرام علينا نستروا هاد الجريمه، له بالمرصاد. راه حرام علينا نشوفوا هاد الجريمه ونسكتوا عليها. نعم. اليوم انا نسكت، انت غدا تسكتي، راه اليوم ولدي غدا ولدك غدا ولد الاخر غدا ولد الاخر، راه كاملين عندنا وليداتنا وعندنا حفايدنا. انا حاليا دابا عيطت لبنتي الكازاك وقلت لها عندك يا رجاء ديالي ما تيقاش حدي ولادك، ردي البال حدي ولادك اكثر ملي كتحدي نفسك. ردت فيا الرهب انا مريضه واقفه، انا ضروري راني مريضه وحسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. اللي يتعرض للاغتصاب الله ياخذ حق كل مغتصب والله يحفظ كل وليدات. الله يشد حقك يا رايا، يشد حق كل مظلوم بحاله. والله يجازيكم بخير وشكرا لكم. شكرا. وكنطمسي ربي وقف معاه.